انا على سفينة نوح. هي القصة مزبوطة 100%، يعني ما بجيب شيء من الخيال. شو أغرب حلم حلمته وتحقق؟ ولا شو اغرب حلم؟ والله ما راح اقدر اتذكر، لانه في شغله بدي اقول لك اياها، هو الحلم ما بيتحقق، هي اول شغله. مين قال لك؟ لانه اسمه حلم. بس في احلام كثير بتتحقق. شو من وين بجيب لك اياها؟ هي صعبة، كذب عليك يعني. لا يا بتقلي مثلا انا حلمت بشيء، طاير بالطيارة وبعدين ثاني يوم سافرت. هلا اغرب حلم حلمته وتحقق اني حسيت حالي حزير شو طاير وطرت عن جد. وين طرت؟ شو؟ بالبيت. شلون كنت طاير وطرت؟ شوي هيك. شو هالحكي؟ ايه والله. حلم ولا حقيقة؟ لا حقيقة هي. هلا أنا بشكل عام أحلامي كلها مخربطة، كله بحس حالي إنه عبرقد وما بعرف ليش لاحقيني. وآخر شيء آخر حلم بتذكر قبل الزلزال بيوم، فحلم مخربط وتاني نهار صار الزلزال، بس هيك هذا أغرب حلم. ايه كله أكشن. ايه أكشن ومغامرات وراكدين وراي وليش ما بعرف. حلم السبع بيضات اللي شفتهم وأنا محبوس فرع فلسطين. ايه كنت محبوس فرع فلسطين بسنة 2013، شفت سبع بيضات. تمام. قام في شيخ اسمه أبو مصعب، شيخ جامع إمام جامع علي بنهر عيشة، كان مدير شركة 400 بصحنايا. رحت سألته عليه، كان وقتها في التحقيق الأخير تبع عفو 17 نيسان، تحقق معي. رحت عم بسأله على المنام، قال لي أنت على عدد البيضات السبعة على عدد الأيام هي رح تطلع. وإجا إخلاء سبيلي، إذاعوا رقمي 76، كان إخلاء سبيلي بعد 7 أيام من فرع فلسطين. هذا حلم، هي القصة مزبوطة 100%، يعني ما بجيب شيء من الخيال. حلمت إنه تعرضت إنه مثلا فتت إنه مثلا صارت قصة ضليت عم هلوس فيها، تمام، وزبطت معي، كانت القصة زبطت يعني، وفرحت كتير، فرحت. كانت القصة حلوة يعني. ايه قصة شغلة عن حب والله. فعليا صارت. صارت والله، أنا ما توقعتها يعني. ولهلا؟ ولهلا. حلو. هي القصة كلها. أغرب حلم حلمته وتحقق، يعني الحمد لله والله كرم علي بأكثر من حلم إنه شفته، يعني أولادي الحمد لله. كمان يعني هي علامة التاسع، كنت عم بحلم إنه اجتني علامة، هذا السؤال بالفحص حلمت فيه ورحت درسته، عم اجاني بالفحص الحمد لله كان نجحت فيه، من هدول اللي ما بنساهم الحمد لله. ولا واحد. ما حلمت ولا حلم غريب؟ لا حلمت حلم غريب بس ما تحقق. ما تحقق ولا واحد؟ لا. طيب شو حلمت؟ أنا على سفينة نوح. فسرته للمنام؟ لا ما فسرته. شو حلمت كمان؟ شاري ميتور. تتمنى يكون عندك ميتور؟ إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. يعني بده يصير عندي إن شاء الله. إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله. أغرب حلم حلمته وتحقق، حلمت إني عم بشرب شاي وتحقق، هذا الوحيد اللي حلمته. طبيعي. أنا فقت حققته لحالي. قمت جا على بالك كاسة شاي وشربتها. ايه. طيب في أحلام حلمتها وما تحققت؟ اوه كثير. مثل؟ بحلم إني بشتري سيارات وبشتري فيلل وبشتري بيوت وبشتري، ما بصير شيء. والله ما في حلم تحقق. طيب شو حلمت؟ شو؟ ما بتذكر شو بحلم. ما في ببالك هيك أحلام تتمنى لو إنه هي تتحقق معك؟ لا والله أصير صاحب محل. إن شاء الله يا رب. اي والله. الله يكرمك وتصير صاحب أكبر محل. إن شاء الله يا رب. شو حابب يكون عندك محل؟ مصلحتي عصاير وسلطات. حلو. من 2021 فيها. أغرب حلم؟ إنه عم بركب سيارة. حقق؟ ايه وتحقق. أغرب حلم بحلم بكثير شغلات بس ولا واحد بيتحقق. ما تحقق ولا حلم؟ لا. طيب مثل شو حلمت؟ شو سافر، ما هو بالمرة يعني كل ما تصل لحد ترجع حابب تسافر؟ ايه. لوين؟ على العراق. ليش على العراق؟ اختي وصهريني. بس لأنه هيك؟ ايه. شو أغرب حلم حلمته وتحقق؟ ما تحقق. طب حلمت شي حلم؟ ما عندك أحلام؟ حياتك فاضية حتى بالمنام؟ والله فاضي. أبدا؟ أبدا. شو هالحكي؟ والله العظيم. لا منام ولا حقيقة؟ لا منام ولا حقيقة، مخي فاضي. شكرا لك. أهلا وسهلا. عندك مشكلة بعرض الحلقة عنا؟ لا عادي. لا عادي ولا يهمك. لا بالعكس، مو لأنه هيك. لأنه هيك. لا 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 عرضوها، بس امتى بدكم تعرضوها؟ ان شاء الله بهاليوم. لا لا. نت؟ ايه مشكلة. حلقة عندك؟ كلها عرضية. شكرا. لا رواق. لا لا مش شو لا؟ لا.